احنا وصلنا على العاصمة كييف يا اخوان. Ukraine has a very terrible location for Ukraine. We are in between Europe and Russia. So that's our biggest problem. أوكرانيا موقعها استراتيجي كثير وبتيجي ما بين روسيا والاتحاد الأوروبي، يعني هي So in 2014, اوكي احنا وصلنا على أوكرانيا لأنه في مشكلة بين روسيا وأوكرانيا، بس مش مشكلة بدأت اليوم، لها فترة طويلة من الزمن. To the latest on Russia and Ukraine. ما هو السيناريو المتوقع لأي عمل عسكري روسي محتمل؟ Ukrainian forces and Russian-backed rebels meant to deter Russian President Vladimir Putin from invading Ukraine. روسيا معتبرة أوكرانيا تاريخ قديم لإلها، مستحيل ترضى إنها تطلع من سيطرتها. وعشان نفهم إيش اللي بيصير الآن لازم نرجع لورا للحرب العالمية الثانية. شوف، بعد ما انتهت الحرب العالمية الثانية صار في دول ومناطق ونفوذ جديدة. صار في حلفين، حلف اسمه وارسو، وكلمة وارسو هاي هي اسم العاصمة البولندية، وحلف الناتو اللي تكونت اللي هو أمريكا ودول أوروبا. حلف دول مع بعض كلهم بدافعوا عن بعض. أوكرانيا زي اللي ضحية صارت. هسا بحكي لكم ليش. hi, my name is Julia. I'm from Ukraine. Yeah, I'm born in Kiev and I've lived here for 20 years. For many, many years, we have been told that we are, brothers with other countries that were in Soviet Union, such as Russia, Belarus, but mostly with Russia, and Russia considers themselves big brother. However, I don't think how it can be called a big brother, considering the fact that Ukraine was founded, the Kiev was founded before Moscow. Yeah, you don't just treat brothers like that. اوكي اخوان، احنا وصلنا على أوكرانيا العاصمة كييف، وأولغا هون يوتيوبر تمام، وبتعرف شوية عربي في وسط الحرب. وبعدين تحولت المنافسة بين الحليفين اللي تسمت بالحرب الباردة حتى سقوط الاتحاد السوفيتي. In Moscow, the hammer and sickle is lowered for the last time, and an era comes to an end. وتفككت الدول عام 1991 وكان منها أوكرانيا، وتظل حلف الناتو حتى سنة 2014 تغيرت كل الموازين. Russian troops moving swiftly to take control of military bases in Crimea, where voters decided to rejoin Russia. People have been talking about the Russia possibly attacking Ukraine, but maybe people don't know or forgot that Russia has already attacked us. تخيلوا هاي من 2014، ما هي وقت بعيد يعني لما صارت الحرب على الشرق أوكرانيا وماتوا كثير ناس. It was a big war, huh? Like it is still remaining there. People died from here. Yeah, for sure. How many people died in Ukraine? Currently, I guess it's like 14,000 people died. روسيا حاولت تستعيد أمجادها، غزت في 2014 أوكرانيا واحتلت منها جزيرة القرم. شايفين هالجزيرة؟ عايشين فيها تتار مسلمين هم، بس اجت روسيا واخذتها بدون أي منازعة، اللي هي على البحر الأسود وموقعها استراتيجي كثير، عشان هيك أخذتها روسيا. وهون قوى الروس شوي لأنه الغرب ما عملوا أي إشي. أوكرانيا طبعا فيها بأفضل التعدادات تقريبا 2 مليون مسلم، أغلبهم من العرقية التترية اللي هم المسلمين الأوكران الأصليين. للأسف بعد انفصال منطقة القرم والدنباس جزء كبير منهم بقى في الجزء الشرقي، وجزء منهم طبعا هاجر للمناطق الوسطى مثل خاركوف مثل كييف أو لغرب أوكرانيا مثل لفوف، لأنه موقعها جاي ما بين روسيا وأوروبا والغرب. فإذا الناتو أخذوا أوكرانيا بتتورط روسيا، بصير مثلا أي هجوم من روسيا على أوكرانيا بصير حلف الناتو لازم يوقف مع أوكرانيا، وهيك بردع روسيا.
بوتين طلع وجمع كثير جيش وحطهم على الحدود. صار في مطالب عنده لأمريكا، عمل ورقة وقدمها للغرب، أعطاهم مطالب كثير، وواحد من المطالب إنهم ما يتوسعوا الناتو أكثر من هيك. لازم بدهم ورقة خطية من أمريكا إنه الناتو ما يقرب عليهم، ما ياخذ أوكرانيا. وطبعا الأمريكيين رفضوا مباشرة، وهذا الحدث اللي نزع الثقة بين روسيا والغرب. We don't have hatred towards Russian people. What's happening right now is painful. It's hurting a lot of people from Russia or Ukraine. It's no surprise that Russia is being viewed as aggressor country, same as US, same as China, but it doesn't mean that people are aggressive. Welcome to Ukraine. طبعا روسيا معتبرة انه اوكرانيا تاريخ قديم لإلها. انت عارفين انه كييف كانت قبل روسيا، ولكن هم من نفس العرق، يعني دائما روسيا بتعامل اوكرانيا كأخوها الصغير. ولكن I do understand that people from other countries have no idea about that, but if you, let's say, watch a Russian movie, there will be a Ukrainian character there. This person, the Ukrainian, will be someone like a village-like person, less educated, less class, if I might say. Yeah. So we even have a special word for Ukrainians that Russians call us. They call us hokhli. And what does that mean? That's basically some kind of person like not very smart, not very cool. We also have a special word for them. I do not encourage language like that at all. In general, I think we people should be respectful, peace and love and everything. شرق أوكرانيا هي اللي صارت فيها الحرب على حدود روسيا، دونباس، تمام، هم انفصاليين، ومنها شوف الأحداث اللي صارت، فقدوا ناس كثير. But in the east of Ukraine people live through horror. وفي سنة 2014 بعض الأوكرانيين من أصول روسية وبدعم من روسيا بالسلاح حاربوا ضد الجيش الأوكراني، وبعد معارك ومفاوضات أعلنوا إنشاء دولتين، جمهورية لوهانسك وجمهورية دونتسك، وتم وقف إطلاق النار. الآن روسيا بتحاول الإيعاز لهدول الدولتين بالتحرش بالجيش الأوكراني لتبدأ الحرب من هناك، وتعطي مبرر لتدخل الجيش الروسي لغزو أوكرانيا. هذا اللي بيصير حالياً، وممكن بأي لحظة خلال هالأيام راح تصير حرب وما حدا بيعرف تداعياتها لوين ممكن توصل، وإذا وصلت أوروبا راح تأثر على العالم كله. Eastern Ukraine are not good. Women, children and the elderly told to leave by the Russian-backed separatist leaders who claim it is for their own protection against what they call Ukrainian acts of sabotage and terror. اوكي يا اخوان، هذا الفيديو برعاية بدمك ساوند. كل المؤثرات والموسيقى اللي استخدمناها بالفيديو كانت من عندهم مكتبة صوتية ضخمة عالية الجودة، وكل اسبوع بينزلوا شيء جديد. الحلو طبعا بالخاصية قلت لكم في فايند سيميلر، يعني تلاقي موسيقى عجبتك تقدر تلاقي شيء مشابه لها. اللينك بالوصف يا اخوانهم، بيدعمونا فبدنا ندعمهم. اشتركوا عندهم، راح تعجبكم المؤثرات الصوتية عندهم كثير، والموسيقى. يعطيكم العافية.